اشنا هي اخيب شمس العشية وقعت لك اللي ما بغاش تنسى لك؟ اللي ما عمرها تنسى ليا وغتبقى ليا محفورة في الاذهان ديالي، وهي من هي هاجرت لبرا. علاش مالك شنو وقع لك؟ حلمت بزاف، حلمت يكون واحد الفردوس كما كنقولوا الفردوس الاوروبي. الساعة لقيت اللي عمري ما تصورته لقيته في هذيك في اوروبا. واخا الناس دابا منين يسمعوا هذا الشيء غادي يتصدموا، غيقول لك شنو وقع لك؟ الناس ما عمركم ديو على المظاهر ديال برا اولا الناس اللي كتجي من برا، راه كنت تشوفهم كيعيشين راه تقول اللهم قطران بلادي ولا عسل البلدان. وهذه نصيحة بزاف للشباب اللي حلموا يهاجر، راه ما تيقوش بالوعود الكاذبة. واخا وقول لنا شنو وقع لك وقتاش مشيتي؟ انا مشيت في 2012. 2012 شفت الويل. فين مشيتي؟ اين البلاد؟ مشيت لايطاليا. ايطاليا. شفت الويل. مشيتي حارق ولا contrat؟ مشيت حارق. من ال départ من المغرب وانا غادي في العذاب توصلت لايطاليا. ايه. ومن وصلت لايطاليا لا عذاب اخر اكثر من اللي كنت عمري كنت نتمنى او انا نوصل لهذيك المرتبة اللي وصلت لها تما. شنو وقع لك تما؟ اللي كتخيلوا وقع لي تما. بت في الزنقة، بت في كوتايا، في الديور القدام، تعرضت للمضايقات لا من الجالية ديال المغاربة ولا من افارقه ولا من اوروبا الشرقية ولا من كل شيء. هذه كنقولها وما عمرها، وباقي الان ملي كنتفكرها ما كنهش. وهذه رسالة كاع اللي مقبل باغي يهاجر. واخا شحال بقيتي انت في الزنقة تما؟ مده ماشي 4 سنين وانا كنبات في الزنقة. ما خدمتي ما درتي والو؟ كديباني هنا وهنا. ما درتي سكنه ما السكنة درتيها هنا في المغرب، بقات ديرها في اوروبا. السكنة درتيها حتى هنا، بقات ديرها في اوروبا. زعما تكري زعما ولا كرينا وتخدمنا كما كنقولوا بالدارجة المغربية، وكرينا مع ناس كنعرفوهم وداو لينا رزقنا، وعاود ولينا مع التوانسة. ولكن هذه تحية للجزائريين والمصريين، هما اللي كيتعاملوا في اوروبا مزيان. هذه هي تحية للجزائريين والمصريين، هما اللي عاملوني مزيان وضايفوني وقلبوا لي على خدمة بدرجة ما تصورش. اما المغاربة ما كاينش. دابا حاليا دابا شنو بقى؟ انا مستخدم دابا. جيتي دخلتي للبلاد؟ دخلت البلاد الحمد لله. وقتاش دخلتي؟ دخلت في 2018. 2018 جلستي تما من 2012 ل 2018. 2018 في الطاليان. في الطاليان جينا لقينا كورونا. دخلتي في حالاتك هنايا. صافي. وانت اصلا ديسيديتي باش تدخل في حالاتك للمغرب. بخطره. لانك انت شتي على الويل تما. صافي بخطره. دابا لا قلنا لك نعطيوك فرصة ترجع. لا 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 ولا واخا تعطيني فرصة خدمة نيت تما ما نمشيش. ما تمشيش لان صافي القطيعة. انا ملي كنشوف الناس شباب مقبلين باغيين يحلموا، كيبغيو يحلموا يمشيو لاوروبا، اش غتلقى في هاد اوروبا؟ اش غتلقى في هاد اوروبا؟ اوروبا اصلا هما اصلا ما لاقين والو، راه فاقدوا الشيء لا يعطيه، كيفاش بغيتي هما يعطيوه؟ ما كاينش. مشات اوروبا اللي كنا كنعرفوا، اوروبا ملي وصلت 2000 صافي حبسات اوروبا. ملي مشيتي تما وصلتي وعرفتي راسك بانك خاطرتي بحياتك باش تمشي غامرت بالموت. راه ندمتي. بعدا الموت كيبدا من راه العذاب كيبدا من هنا من المغرب، ال départ كيبدا من المغرب. بانك مشيتي تغامر براسك، ماشي غادي في طيارة معزز مكرم، راه من هنا غادي بالعذاب، غادي معول على الموت. وواحد غادي بك يقول لك شوف يا هنا يا هنا وانت وسط البحر، اما توصل يا اما انت وسط البحر، اش باقي غتقول ليه؟ ماشي car غينزلك في هاد المحطة وغتمشي في حالاتك اللي بغيتي. ملي مشيتي لتما ولقيتي راسك بانك في الزنقة ندمتي على هذيك التغاميره اللي غامرت. صافي كرهت نفسي، انا كرهت نفسي. واخا النصيحة اللي غادي تنصح بها الناس، الشيء اللي باغي يحرق بواحد الثمن غالي، ماشي يدير بيعه وشريه او يدير شي projet، يدير شي projet عادي. راه عطا الله كاينين امتيازات، يديرها projet عادي ويخدم، او يخدم شي centre d'appel ولا هذا كنهضر اللي على اللي قاري. عطا. عطا الله ما يدار، عطا الله ما يدار. دابا انا كنشوف ناس فاش كنت انا تما كيجيو ناس كيجيو ب 10 المليون، contrat ب 10 المليون، هو اصلا ما خدام، ال contrat توجيهه باش جا تما، هو ما غيلقاش الخدمة. حنا هو كيجيب ليه contrat راه كيرسم ليه واحد اللوحة على اوروبا، غتحط رجلك كتلقى الفلوس، غتعوضها في شهرين ولا 3 شهور. هذا هو تعوض هذيك 10 المليون. هذا هو الكلام اللي داير. علاش بنادم كتلقاه محي على دارهم، بيعوا هادي بيعوا هادي باش كيمشي لاوروبا، ودارهم تما تيحلموا تيقولوا ما يضرب عام يجيب كات. الدار شي الاسرة او الاب ولا الام ملي كيكون شاب ناوي باغي يمشي، ناوي باغي يمشي، راه ما كيخلقش، ما كنقول حنا ما بيدي حيله، كيقول لك اللهم يمشي هو. وكاينين الاسر اللي كيعولوا على واحد مشى لبرا. انا كان تلاقيت مع الله يسهل عليهم شي وحده راه 20 عام ما جاو المغرب، 20 عام ما جاو المغرب، توفاو والديهم وما جاوش. فين غيجي؟ ها هو تبلى بجميع انواع المخدرات. كيفاش غيجي؟ وهذا هذا كاع لا جا المغرب اش غيقول لك؟ ما غيخسرش لك، يقول لك واش غدير كل راه هي هو داك كما كنقول واحد المثل المغربي كل ورزقه، كيقول لك الحوات مساتفه ورزق مختلفة، ولكن الغربة ما كاينش هذا المصطلح هذا. حفر على راسك. حتى هذيك الفلاحة اللي كنت عندك تاكل ما عندكش، هذيك الفلاحة اللي كنا كنقولوا حنا، اللي كنا كنقولوا بانها فيها الفلوس، تما ما بقاتش. كتخدم نهار كامل ب 20 اورو، وعاد بعيد على مواليديك وبعيد على العائلة. 20 اورو اش غدير فيها؟ هاد 20 اورو اش غدير بها؟ غتاكل منها، غتكري منها، غتكسي منها، غتصيفط منها. كاين اللي والدي ما معولينش كاع يصيفط لهم، كيقول لك قاد براسو. كاين اللي والدي صيفطوا لي باش رجع، كاين اللي والدي صيفطوا ليه باش رجع للمغرب. شوفوا الحمد لله والخير فيما اختاره الله، هذاك الشيء اللي كاين. مادام باقي صحتنا، ملي غامرتي براسك بخير وعلى خير وباقي حي الحمد لله، مادام باقي بصحتنا وهذا ما جينا بصحتنا، ما فينا لا امراض لا والو، هذا راه فضل كبير من عند الله الحمد لله. حدا والديك بعدا صافي، الوالدين توفاو الله يرحمهم لك اخويا، الله يحفظك اخويا. امين اخويا والله، تبارك الله عليك. حتى بعدا كتاخذ هذه المواضيع اللي هي جدية، الله يحفظك، ومع هذه المواضيع اللي كتاخذ اللي خديتي حتى هذا موضوع جدي، لانه هو الشاغل الشباب ديالنا. مرحبا اخويا، تبارك الله عليك، الله يحفظك. كيف ما تتعرفوا شمس العشية واحد برنامج توعوي ماشي للفرجه انما العبرة باش نستافدوا من اغلاط الناس. حتى نتوما لا عندكم شي شمس العشية او لا شي شمته راسلونا في بريد الصفحة وغادي نجاوبكم ان شاء الله، والاراء ديالكم في les commentaires كيهمونا بزاف. السلام عليكم. ما ديروش كلام الناس.